بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أجدد الترحاب بكم في قناة زربوزة تي دي إي. اليوم إن شاء الله فغادي نشوفوا واحد النوع جديد من لي فيشي. من بعد ما سالينا لي فيشي تكست في اللونجاج سي غادي نشوفوا إن شاء الله لي فيشي بينار. لكن قبل كل هذا فأنا كنطلب منكم أنكم تابوناو معنا في لاشين إلا كنتو ما تابونيتوش، وتدعمونا بلايك في الفيديو. كما قلت فكنا شفنا لي فيشي بينار، لي فيشي تكست بليتو، وسالينا منهم. يعني شفنا كيفاش غندير نكتب نقرا، كيفاش ندير سوبريمي موديفي غونومي ان فيشي اتسيتيرا، يعني مجموعه من الحوايج اللي شفنا في لي فيشي تكست. واليوم ان شاء الله فغادي نشوفوا لي فيشي بينار. شنو كنقصدوا بلي فيشي بينار؟ هو واحد النوع حتى هو ديال لي فيشي اللي كنستوكيو فيه لي زانفورماسيون اللي كيكونوا اللي محتاج انني نسوفغارديهم في لابليكاسيون باش من بعد عاوتاني نريكوبيريهم ونخدم عليهم. باش كيمتاز لو فيشي بينار؟ اول حاجه اللي كيمتاز بها هو السهوله في الخدمه، يعني باش نكتب فيه سهل، باش نقراه سهل، يعني السهل ما معقدش كما لي فيشي تكست. واخا يعني نسبيا حتى لي فيشي تكست ماشي معقدين، لكن لي فيشي بينار فهما اسهل في الخدمه ديالهم من لي فيشي تكست. هذا لافونتاج الاولاني اللي كاين في الفيشي بينار. لافونتاج الثاني اللي فيهم وهو الكريبتاج دوني. يعني لي فيشي تكست ملي كنا كنكتبو كان بسهوله ممكن نمشي لومبلاسمون فين كاين لو فيشي، نفتح لو فيشي نقرا داكشي اللي كاين فيه كيكون ليزيبل لانه مكتوب تكست. لكن في لي فيشي بينار فما يمكنش انني نقرا هذوك لي زانفورماسيون اللي مكتوبين فيه. علاش؟ لانه كيكتب داكشي تال كيلا في الميموار، يعني كيما مكتوب داكشي في لارام كيما كيجيبو تيكتبوا في واحد لو فيشي بينار. لهذا واخا نفتح لو فيشي نفتحو بلوك نوت وورد، نفتحو فيل سي، باش ما فتحتو ما يمكنش تقرا هذاك لو فيشي. حنا غادي نشوفوا كيفاش كنديروا نخدموا بهم، وغادي يبان لكم علاش دوك لي فيشي ما يمكنش انهم يتقراو. بالنسبه للخدمه ديالهم فبحالو بحال لي فيشي تكست، يعني خصني نديكلاري واحد لو بوينتور دو تيب فايل اللي كنكتبوها ماجيسكول. من بعد كنديروا بيرو سوا فايل اوبن، يعني نفس لا فونكسيون اللي كنفتحوا بها لي فيشي تكست هي نفسها اللي كنفتحوا بها لي فيشي بينار، حتى هي عندها جوج ديال لي بارامتر، يعني ميم فونكسيون. نديروا باغ اكزومبل تيست بوين اكستونسيون. ليكستونسيون ديال لي فيشي بينار شنو هي؟ ماشي مهمه ليكستونسيون، لان كاينين بليزيور اكستونسيون اللي كتدار في لي فيشي بينار. بوان دات، بوان بات، بوان دي بي، بوان، يعني كاينين مجموعه من لي زيكستونسيون. تقدر دير نامبورط كال اكستونسيون وغادي دوز سون بروبليم، يعني دير حتى اكستونسيون من الاختراع ديالك. فغادي نديرو باغ اكزومبل تيست بوان دات. بالنسبه لو مود دوفيرتور اللي كاين في لي فيشي بينار هما نفسهم اللي كاينين في لي فيشي تكست، سوف كو اننا كنزيدو لهم بي اللي هي بيناري، يعني لي فيشي بينار. الا كنت باغ اكزومبل غادي نقرا واحد لي فيشي بينار فكندير ار وكنزيد بي حداها باش كنسبيسيفي باني باغي نقرا ان فيشي بينار. باغي نكتب باغ اكزومبل غندير دبليو بي او لا ا بي اتسيتيرا، يعني كاع لي مود دوفرتور اللي شفنا فهما نفسهم كاينين في لي فيشي بينار. اللي ما عرفش لي مود دوفرتور اللي كاينين في لي فيشي في اللونغاج سي فيرجع الفيديو اللي غادي يكون الرابط ديالو في صندوق الوصف تحت الفيديو، غيكون الرابط ديال الفيديو اللي كيشرح فيه لو مود دوفرتور ديال لو فيشي. دونك اول مثال غادي نديرو هو كيفاش غادي نكتب في واحد لو فيشي بينار. بيان سور غادي نفتح لو فيشي اون مود اجو، يعني ا بي، حتى لو تيست فهو نفسه، يعني اف بي ديفيرونت نول. فوالا، وغادي نكتب شنو لو تريتمون اللي انا باغي ندير. من بعد غادي ندير اف كلوز ونسد لو فيشي بي. دونك ليكريتور كيفاش كنديرو في الفيشي بينار؟ عندنا واحد لا فونكسيون اللي غادي نبقاو نخدمو بها وهي السهله في الخدمه ديالها، اف رايت. فوالا، اف رايت كنعطيها 4 ديال لي بارامتر. البارامتر الاولاني هو لادريس فين كاين لانفورماسيون اللي انا باغي نسجل، يعني كيستيون ديال كيما درنا في لي بوينتور، يعني باش نجيب لادريس ديال واحد الفاريابل فكنستعمل الاند، اولا كنديكلاري بوينتور اللي كيبوينتي على هذاك الفاريابل اللي انا باغي نستوكي. لنفترض انني باغي نستوكي واحد لونتيي انت باغ اكزومبل فال، وفال فغادي نعطيها واحد العدد من عندي اللي هو باغ اكزومبل 12، وباغي نكتب 12 باغي نسوفغارديها في لو فيشي. دونك قلنا اول بارامتر كنعطي الاف رايت هو لادريس ديال لا فالور اللي انا باغي نستوكي. منين غادي نجيبها؟ باند فال.
فوالا هذا البارامتر الاولاني. البارامتر الثاني هو لا تاي اللي كياخد هذاك لو فاريابل في الميموار. يعني انا عارف بيني لونتي مثلا كياخد 4 اوكتاي، الشار كياخد واحد لو نومبر دوكتاي، كل تيب عنده واحد لو نومبر. لكن حنا باش ما نبقاوش نحفظوهم فعندنا لا فونكسيون سايز اوف اللي كنعطيها اونتر بارونتيز لو تيب اللي انا باغي نستعمل. سايز اوف انت يعني لو نومبر اون اوكتاي اللي كياخد لونتيي في الميموار. هذا لو بارامتر الثاني. لو بارامتر الثالث هو شحال باغي نسوفغاردي من فالور. هذه معلومه مهمه جدا، فوقاش كنستعملوها فاش كيكونوا لي طابلو. انا مثلا الان في هذا الله اكبر الله اكبر. مثلا في هذا المثال هذا فانا باغي نسوفغاردي ان اونتيي واحد، يعني كندير واحد. كون كان عندي ان طابلو فغادي نسوفغاردي الطابلو كامل في دقه واحده، يعني بلا بوكل بلا والو. غندير مثال من بعد وغادي نفهموا شنو كنقصد. هذا البارامتر الثالث اللي قلنا هو لو نومبر دو فالور اللي انا باغي نستوكي. ولو بارامتر الرابع هو لو فيشي بيان سور، خصو ولا بد انه يتسبيسيفيا في لي بارامتر. دونك اف رايت لادريس ديال الفاريابل اللي انا باغي نستوكي، لو نومبر دوكتي اللي كيسوكيب في الميموار، لو نومبر دو فالور اللي باغي نستوكي، و لي فيشي. تو سامبلومون هادشي اللي كاين. دونك غادي نكومبيلي. دونك قلنا هنا كنديكلاري بوينتور، فانا نسيت ليطوال. فوالا لا كومبيلاسيون دازت، غنكزيكيتي، كملات ليكزيكسيون. فغنمشيو نشوفو لو فيشي. فوالا لاحظوا تيست بوان دات. الا فتحتو لاحظوا شنو كاين، فقط داير واحد سهم، يعني كيطلع لي كاركتير نامبورت كوا، ما يمكنش انك تقرا شنو مستوكي، في حين انه سي سور راه مستوكيه هنايا 12 اللي كتبنا في البروغرام. غنديرو مثال واحد اخر ونحاول انني نبدل ليكستونسيون، ندير شي اكستونسيون باغ اكزومبل بوان زد دي. فوالا انستوكي باغ اكزومبل ان اوتر نومبر في تيست بوان زد دي. فوالا ليكزيكسيون دازت. و تيست بوان زد حتى هو ما يمكنش يتفتح، فانا غنسبيسيفي باغ اكزومبل بلوك نوت. لاحظوا شنو كاين عاوتاني كاركتير واحد اخر، يعني إليزيبل. داكشي اللي كنكتبو فهو إليزيبل، اون سورت دو كريبتاج. يعني انا بالنسبه ليا فهذا افونتاج. ما يمكنش هاد لو فيشي تقرا الا تستعملات لابليكاسيون اللي انت مصاوب، لان انت اللي عارف شنو مستوكي وانت اللي عارف كيفاش غادي دير تريكوبيري. الا كنت مسوفغاردي ان اونتيي فخصك تريكوبيري الطريقه يعني بلونتيي. دونك كما لاحظتوا فممكن نستعملوا ليكستونسيون اللي بغينا. فغنرجع بوان دات ونكملوا الامثله. ماتنا فغادي نحاول انني نستوكي ان تابلو. غنديكلاري انت فال باغ اكزومبل اللي فيها دي فالور، وغادي نطلب من ليوتيليزاتور انه هو يعمر هادوك يعمر الطابلو كامل. دونك فور اي ريسوا 0 اي انفيريور ا 10 اي بلس و chaque fois غنطلب منه une valeur. print f taper une valeur. voilà pourcentage ou slash n ou scan f pourcentage d, donc c'est un entier, pourcentage d and val de i. voilà من بعد ما يعمر الطابلو كامل فغادي نفتح لو فيشيي اون اجو بيان سور، وغادي ندير اف رايت. شنو غادي نعطيه في البارامتر الاولاني، وهو لادريس ديال داكشي فين كاين اللي انا باغي نسوفغاردي. دابا باغي نسوفغاردي ان طابلو، وحنا عارفين بان الطابلو السميه ديالو بوحديتها كتعني لادريس ديال لا بروميير سيلول. دونك غادي نحيد الاند، غتبقى لي غير فال فقط السميه ديال الطابلو اللي بوحديتها كتعني لادريس ديال لا بروميير سيلول. شنو باغي نسوفغاردي؟ سايز اوف انت، يعني لو تيب ما تبدلش، باقي هو اونتيي. لو كان عندي ان طابلو دو شار فغادي ندير سايز اوف شار. هنايا كتولي شحال باغي نسوفغاردي من اونتيي. لو نومبر دونتيي اللي عندي هنايا هو لو نومبر دو سيلول 10 باغ اكزومبل. دونك غادي نسوفغاردي 10 زونتيي فين في لو فيشيي
بي تو سامبلومون بلا بوكل بلا والو، فغادي يسوفغاردي الطابلو كامل. انا عطيتو لادريس ديال لا بروميير سيلول وقلت له عندي 10 ديال لي زيلومون، دونك غيبدا من لادريس الاولانيه ويبقى غادي كيزيد واحد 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 هو كيسوفغاردي حتى يسالي دي سيلول كاملين. فوالا تابي اون فالور 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. فوالا داز ليكزيكسيون سالات. لاحظوا تيست بوان دات غنحاول انني نفتحو، لاحظوا باني تبدل لو كونتوني اللي كاين فيه ولكن باقي اليزيبل. لكن سواي سير باني راه داكشي اللي انا كتبت راه مستوكي في هذا لو فيشي، وملي غادي نشوفوا كيفاش غادي ندير نقرا لو فيشي غتلاحظوا باني ممكن نريكوبيري داكشي اللي كتبت في لو فيشي. بيان سور ممكن نكتب نامبورط كوا. انا هنايا عندي واحد لا ستريكسيون دو تيب ستاجير اللي فيها لو نون وفيها لاج، فممكن انني نديكلاري واحد ستريكتور باغ اكزومبل ستاجير اس بوان نون، فغادي نحط فيه اون فالور. بيان سور باش كنكتب في ان شين دو كاركتير فكندير اس تي ار سي بي، فغادي نحط في اس بوان نون une chaîne de caractères par exemple Rachid of s.age غنحطو فيها par exemple 23. دونك غنحيدو البوكل ديال لومبليساج ديال لو طابلو. دونك باغي نسوفغاردي في نفس لو فيشي، باغي نسوفغاردي هاد لو ستاجير اس. دونك اول حاجه هي لادريس فين كاين هذاك لو فاريابل سايز اوف ستاجير. دونك انا باغي نسوفغاردي واحد لو ستاجير، كومبيان دو ستاجير واحد في لو فيشي بي. فوالا سالات ليكزيكسيون و ستاجير غيكون تسوفغاردا في لو فيشي. بيان سور كون كان عندي ان طابلو دي ستاجير فغادي نعطيه هنايا السميه ديال الطابلو بوحديتها، سايز اوف ستاجير، لو نومبر ديليمون اللي كاين ديال لي ستاجير و لي فيشي، وكلشي غادي يدوز بوحديتو سون بوكل. دونك لاحظتوا بان لي فيشي بينير فهما اسهل في الخدمه من لي فيشي تكست، بل اكثر من ذلك. ملي غادي نشوفوا كيفاش غادي ندير نقراو داكشي اللي كتبنا في لي فيشي بينير فغادي يزيد يبان لكم السهوله ديال لي فيشي بينير. دونك تسناو الفيديو القادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.